وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يأتي الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أمن الحلال ومن الحرام. معزز ومكرم صدر محترم حقا صاحبان قرآن انجمن اور میرے ساتھیوں، آج کی سالانہ تقابلی انجمن میں جس موضوع کی وضاحت